السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ توحشتكم وتوحشت نصور لكم الفيديوهات او اليوميات ديالي. توحشتكم وتوحشت نصور لكم الشهيوات اللي كندير، ولكن راكم عارفين مع العطله والدراري كتبغي ما امكن تستغلي هاد الوقيته مع الوليدات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد البريوش بالحليب والشكلاط، كيجي لذيذ بزاف وكينفع بحال هكا في الخرجات ملي كتكونوا مخرجين وليداتكم من البحر اولا البيسين. بالنسبه للكوتي كيجي زوين. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو، عندي هنا كيلو ديال الطحين الفورس النوعيه جيده، عندي هنا نصف لتر ديال الحليب دافي ولكن ما نقدر ما نحتاجوش كامل، عندي هنا واحد ساشيه ديال الفاني وخماره وحده ديال الحلوى، جوج ديال البيضات حجم متوسط ما يكونوش كبار، معلقه كبيره ديال خميره حبيبات، معلقه صغيره اولا نص معلقه صغيره ديال الملحه، جوج معالق كبار ديال الزبده تكون طريه بحراره المطبخ، عندي هنا 110 غرام ديال السكر سنيده، نص كاس ديال الزيت. وبالنسبه للتزيين غادي نحتاج الشكلاط، انا استعملت هذا، نتوما تقدروا تستعملوا اي نوع اخر ولا غير الشكلاط العادي وتقطعوه طريفات. وغادي نحتاج بيضه باش غادي ندهن البريوش ديالنا. نبداو ان شاء الله في التحضير. غادي نبداو بالخميره هي الاولى باش نخليوها تفاعل، غنزيدوا عليها معلقه ديال السكر سنيده ونزيدوا عليها شويه ديال الحليب ونخليوها تذوب. السكر سنيده علاش زدت معلقه هنا؟ غير باش تفاعل لينا الخميره. صافي نخليوها هكا جانبا وغادي نجيبوا الاناء فاش غادي نعجنوا. انا غادي نستعمل العجانه، تقدروا ديروا تقدروا تعجنوا غير في القصريه. غندير الطحين هو الاول، غادي نزيد عليه الفاني، نزيد عليه خماره ديال الحلوى، نزيد عليه نص معلقه صغيره ديال الملحه اللي ذكرتها لكم، البيض، الزيت. هاد البريوش ساهل حيت كنديروا كلشي في دقه واحده. نزيدوا الزبده كيف ما قلت لكم، جوج معالق كبار تكون بحراره المطبخ باش تساعدنا في العجن. وغادي نزيدوا سنيده، نديروا هادشي كامل كيتعجن مزيان يتدلك ونتلاقاو. كنحاول بحال هكا كتهبطي من الجناب ملي كتكوني تعجني في العجانه، تهبطي من الجناب باش الزبده تدخل لينا في الدقيق مزيان. دابا غادي نضيف الخميره من بعد ما تفاعلت لينا كيف ما كتشوفوا مع الحليب، غادي نضيفها. دابا الجو سخون راه دغيا غادي تخمر لينا. غادي نضيف الحليب ونخلي كلشي كيتعجن مزيان. صافي دابا من بعد ما جمعتها في العجانه غادي نحيدها وندلكها بيدي من الاحسن باش نتحكم فيها. بالنسبه لكميه الحليب اللي خدات ليا نسيطرو كامل صافي وكندلكها مزيان. صافي دابا من بعد ما دلكت لينا العجين مزيان كتولي لينا ملسه، هانتوما كتشوفوا كيفاش كتولي ملسه. صافي دابا كنجمعها، كناخذ انيه ديال الدجاج
نرش فيها، كناخد انيه ديال الدجاج كنرش فيها شويه ديال الطحين ونحط فيها العجين باش تخمر. نغطيوها ببلاستيك الغذائي. مني تخمر وتضاعف الحجم ديالها غادي نتلاقاو باش نكملو. من بعد ما خمرت لينا العجين كيتضاعف الحجم ديالها، غادي نحيدها من الاناء ونفرغها واحد شويه، غير واحد شويه من الهواء اللي فيها بحال هكا. ونقسمها كويرات كتكون صغيره ومتساويه. صافي دابا من بعد ما درتهم كويرات حاولوا ديروهم كيكونوا متساويين في الحجم. دابا غادي ناخذ اول وحده ونغطيو الشيء الاخر باش العجينه ما تنشفش لينا، ما كتقصحش لينا. انا هنا هاد العجين خرجت ليا 15 كره. الا بغيتو تزيدوا تصغروا على هاد الحجم غادي يخرج لكم بطبيعه الحال اكثر. كناخذ اول كره كنبسطها هكا بالطول، كنجيب الشكلاط انا غادي نعمرها بزيت الشكلاط صافي، وكنسدو عليها مزيان باش مني تخمر وطيب ما يخرجش لينا الشكلاط من الجناب بحال هكا. نعاودو وحده اخرى. نقلبوها باش هاد الجهه اللي كنجمعو تكون من الداخل. صافي وكنجمعوا العجين، كنستمروا بنفس الطريقه حتى كنساليو من الكميه كامله اللي عندنا بحال هكا. نجيبوا اللاطه ديال الفرن كنكونوا ديجا مغطينها بورق الزبده باش ما تلصقش لينا البريوش في اللاطه، وكنباعدوا بيناتهم. كيف ما قلت لكم من الاحسن الجهه اللي كتكون فيها بحال هاد الثانيه نديروها من الداخل باش يجي الشكل ديالها بحال هكا زوين. انا نسيت ودرتو من برا، ماشي مشكل، غيخمر غادي، ماشي مشكل، مني غادي يخمر غادي يتقاد لينا المنظر. غير المهم اننا نباعدو نخليو البلاصه فين يخمروا. لما ساليت من تعمر العجين او البريوش بالشكلاط، دابا غادي ندير ليهم بحال هكا. ناخذ سكين يكون ماضي بحال هاد الشريطات هادو، وغادي نغطي العجين تخمر. من بعد ما تخمر نتلاقاو باش نكملوا مع بعضياتنا. لما خمر البريوش ديالنا هانتوما شفتوا كيفاش كيتضاعف الحجم ديالو. دابا غادي ندهنو بالبيض. درت هنا بيضه كامله مع شويه ديال الحليب وشويه ديال الخل باش تحيد منه ديك الزفوره. صافي انا غادي نزينو بسنيده. نتوما تقدروا ديروا جنجلان، تقدروا ديروا البافو، اللي بغيتو كيف ما بغيتو تزينوه. صافي غادي نكمل الدهن كيف ما قلت لكم، وغادي نزينو ندخلو الفران يطيب ونتلاقاو باش نوريكم الشكل النهائي ديالو كيفاش كيجي. الشكل النهائي ديال البريوش بالحليب والشوكولاط هو هذا، كيجي زوين بزاف. هانتوما شوفوا باقي سخون، كيجي هشيش بزاف كاع، ومن الداخل
كيجي خاوي، ما كيجيش معجن ولا مدقص. هذا انا متاكده انه غيعجبكم وغيعجب الوليدات ديالكم. وكيف ما كنقول لكم دائما، ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه وتبارطاجيو الوصفه مع الاصدقاء ديالكم، وتضغطوا على الجرس تفعلوه باش يوصلكم كل جديد. وشكرا والى اللقاء ان شاء الله.